هاي اخر قطرة مي بناحيه الوحدة، كل اللي يشرب منها شرط لو يستاهل لو من جماعتنا. خويا رحمة على والديك، هي قطرة مي، امتحان وزاري، اعطينا قطرة راح اموت. لا، هاي اهم من الوزاري، هاي قطرة مي. هسه جاوبنا، انت ايش قد تحب المي؟ ها المي هو سر الحياة، وانا احب اكثر من النوم واكثر من الانترنت واكثر حتى منك. اي تستاهل. هاك هاك هاك، خلي اقطر لك، بس وقف لحظة. انت عندك عرف؟ ها عرف شنو عم؟ حتى المية صارت بالعرف. خويا شوف من الاخير، عندك عرف، عندك واحد من ربعي اعطيك قطرة مية، ما عندك ظل. عمو إلى هاي آخر قطرة من ناحية الوحدة، ليش بس للعرف؟ لا عم وين؟ احنا ناس بس ننظم. عمو تنظيم مو بس للعرف، مي ترى للكل. والله عم ملاك قسمت تقسيم عدل وقسمت حتى احسن منه. وان شاء الله ان شاء الله يوصلكم السرى. ها الو، بنشر الدنكر؟ لا يعني ما راح يوصل هالفرع. يلا ان شاء الله ان شاء الله اخويا باكر نصلحه ونجيكم. رجعت حليمة لحالتها القديمة، ذاك اليوم عطل الدنكر واليوم بنشر الدنكر، لا والغسمة.